أهلاً وسهلاً بكم في كبسولة طبية. لو أنت بتشخر أو حد من أهلك بيشخر، اسمع معايا لآخر الفيديو علشان السر اللي هيغير نومكم خالص فعلاً. النهاردة هنتكلم عن موضوع بسيط لكن تأثيره كبير جداً على صحتنا وجودة حياتنا، الشخير. هقول لك بطريقة واضحة ومباشرة إيه اللي بيحصل، إيه الأسباب اللي ممكن تكون ورا الشخير، إيه اللي تقدر تبدأ تعمله طول النهار علشان تشوف فرق في الليل، وإمتى تكون المشكلة كبيرة وتحتاج تدخل طبي. هنتكلم عن تمارين عملية، حلول تقدر تجربها من أول ليلة، وكمان خطة متدرجة تلتزم بيها 30 يوم وهتشوف الفرق. أول حاجة خليني أوضح الفرق بين شخير عادي ومشكلة اسمها انقطاع النفس النومي. الشخير العادي غالباً بيكون ناتج عن ارتخاء جزئي في أنسجة الحلق والأنف وقت النوم، لكن انقطاع النفس النومي معناه إن في فترات قصيرة بيعطل النفس تماماً لثواني، ودي بتأثر على أكسجة الدم وعلى القلب والضغط، ودي مش حاجة نتهاون معاها. لو حد في البيت بيلاحظ إنك بتتوقف عن التنفس أو بتصدر صوت اختناق أو بتصحى كتير بالتعب، لازم تتابع طبيب. طيب ليه بنشخر أصلاً؟ في أسباب كتير، والأسهل إننا نلخصهم في كام نقطة. الوزن الزايد بيزود الضغط على مجرى الهواء، النوم على الظهر بيخلي اللسان والأنسجة تسقط وبتسد الممر الهوائي، الكحول قبل النوم بيسبب ارتخاء أكبر للعضلات، حساسية الأنف بتسد الممر الأنفي، ومع التقدم في العمر الأنسجة بترتخي أكتر، وعادات زي التدخين بتزود الالتهاب وتضيق الممرات. دلوقتي هديك خطوات عملية تبدأ بيها من الليلة دي نفسها، مش كلام نظري، خطوات تطبيقية تقدر تمشي عليها خطوة بخطوة. اكتبها معايا. أولاً، بدل وضعية نومك، نام على جنب مش على ظهرك. جرب تثبت جنبك بمخدة جانبية أو حط كرة صغيرة في ظهر بجنبك عشان ما تتقلبش على ظهرك في النص. التجربة دي بسيطة لكن تأثيرها كبير على طول الليل. ثانياً، تمارين بسيطة تقوي عضلات الفم والحنجرة. ابدأ بتمارين اللسان، امسك لسانك وادفعه لفوق لما سقف الحلق 20 مرة. اعمل تمرين البوق، نفخ الشفتين مع صوت لمسافة 15 ثانية يتكرر 5 مرات. اعمل الحركات دي مرتين يوميا صباح ومساء. الاستمرارية مهمة، مش تتعب تعملها يومين وبعدين سبها، لازم 3 أسابيع على الأقل عشان تشوف نتيجة ملموسة. ثالثاً، اتعامل مع الحساسية. لو عندك غسل الأنف بمحلول ملحي قبل النوم بيفتح الممرات ويسهل التنفس، وتنظيف البيت من الغبار والغطاء النظيف بيساعد برضه. ممكن تستخدم بخاخات أنف لو دكتورك نصحك. رابعاً، راجع عاداتك قبل النوم، بلاش كحول قبل النوم ب4 ساعات، قلل السكريات والوجبات الثقيلة قبل السرير، والكافيين بعد العصر مش فكرة كويسة لو ناوي تنام كويس. كل الحاجات دي بتأثر على ارتخاء العضلات وجودة النوم. خامساً، جرب أجهزة بسيطة قبل ما تفكر في الحلول الكبيرة. الشرائط الأنفية بتفتح أبواب الأنف، والوسائد المخصصة بتدعم الرغبة وتغير الوضعية، والسدادات الفموية أو الأجهزة اللي بتقدم الفك الأمامي اسمها MAD ممكن تكون حل ممتاز لبعض الناس. لو جربت حاجة وحسيت براحة رائع، بس لو الحكاية معقدة ففي حلول طبية أقوى زي جهاز CPAP للحالات الشديدة. لو أنت بتقابل أي من العلامات دي لازم تستشير. صحة كتير من النوم وهو نفسه تقيل، صداع الصبح المستمر، توقف النفس اللي ملاحظينه حد تاني، دي علامات إن لازم تعمل فحص نوم وقياس تشبع الأكسجين أثناء الليل، ما تتأخرش فيها. خليني أديك خطة 30 يوم بسيطة تمشي عليها يوم بيوم. أسبوع واحد، ركز على تغيير وضعية النوم، نام على جنب وجرب وسادة جانبية، وضيف تمرين 1 صباح و1 مساء كل يوم. أسبوع 2، زود التمارين ل8 دقائق يوميا، وابدأ غسل الأنف قبل النوم لو عندك حساسية، وجرب شرائط أنف لأول ليلتين. أسبوع 3، قيم النتيجة، سجل ملاحظاتك طول الأسبوع، عدد مرات الاستيقاظ، مستوى التعب الصباحي، شكاوى الشريك. لو في تحسن طيب كمل، لو لا فكر تروح لطبيب نوم أو تعمل اختبار منزلي لتسجيل الشخير وتوقف النفس. أسبوع 4، لو كان في تحسن معتبر استمر، لو لسه المشكلة موجودة بكثافة اتفق مع طبيب على خطة علاجية مكونة، ممكن تكون أجهزة أو دراسة نوم أو علاج هرموني مؤقت حسب الحالة. نصيحة عملية كمان، حافظ على نشاط بدني منتظم ونظام غذائي متوازن. خسارة
حتى من 5 إلى 10% من الوزن. بتعمل فرق كبير أحيانا في تقليل الشخير. رياضة بسيطة ومشي نص ساعة يوميا هيفرقوا معك. حبيت أنبه كمان لحاجات لازم تبعد عنها: العلاجات السحرية اللي بتعد بنتائج في يومين، أو وصفات شعبية من غير دليل علمي. خلي دايما مرجعك هو الدليل العلمي، واستشر المتخصص لو الموضوع مؤثر على حياتك أو صحة قلبك. قبل ما اختتم، عايزك تعمل كده معايا. لو سمعت الفيديو لحد دلوقت، دوس لايك علشان نوصل لناس أكتر محتاجة تسمع الكلام ده، وشارك الفيديو مع أي حد في بيوتك بيشخر ممكن تكون السبب في راحة نوم. واكتب في الكومنت: جربت تمارين قبل كده؟ حصلت على نتيجة؟ أو لو حابب فيديو مفصل عن تمارين اللسان، أنا هعمله مخصوص ليكم. اشترك وافعل الجرس، وإحنا في كبسولة طبية هنقدم لك كل جديد عن الصحة والنوم. سلام.